Hello, who is speaking? Messi? Hi, hello ميسي. Hi, hello, hello, hello يا ميسي، مرحبا. حبابك يا ميسي، حبابك. معك خالتك حق المؤتمر الوطني يا ميسي، كيف حالك؟ How are you? Me too. You don't speak? No problem, no problem. Spanish? Oh, I don't. My Spanish is not good. يا حليلك والله يا ميسي، كيف حالك يا ميسي؟ ان شاء الله تسلم ان شاء الله يا ميسي. والله يا ميسي ما قصرتوا معانا يعني، ما شاء الله يعني. انا عايزك يا ميسي يعني طبعا تشكر لي يعني تشكر لي كل الفريق بتاع برشلونه يعني. نحن طبعا، نحن يا ميسي طبعا هنا عندنا في المؤتمر الوطني نحن بنحب برشلونه. لا لا، الريال ما بنريده. بنحب الدولار. والله يا ميسي يا حليلك يا تسلم ان شاء الله. لا الفريله وصلت والله. اي والله لابسينها والله. هاي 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 والله الفريله ملبوسه هاي. هذه ب 10 اماراتيه. يا ميسي شايفها هذه؟ معلش يا ميسي انا طبعا محجبه ما بقدر يعني اوريك من 10 ظهري بي ولا. الحجاب طبعا عوره، خالتك يعني ما ممكن تتبرج. معلش يا ميسي، يا ميسي عليك الله دارك يعني في حاجه صغيره كده. هاي شكرا على الفني، لكن طبعا عندنا طلبات ثانيه. عندي ولادي هنا ده داراك يعني ترسل لي ثاني زي كداره. كداره برشلونيه كده دارالي علي عثمان محمد طه، عشان يتمشى بيها في الطريق الغربي ده. وعليك الله يا ميسي عشان ما يعني عشان شنو رصيدي ده ما يكمل يا ميسي. برضك ما تنسى لي نافع علي نافع. Yes, yes, please, yes, good is good, good على good. عايز له العش بتاع كل يعني شنو ال grass please, the grass of برشلونه football team, yes, the field to the camels of نافع علي نافع. Please برضه يا ميسي عشان مكالمتي دي ما تكمل يا ميسي. عليك الله برضه عايزاك عندنا الوالي the mayor of خرطوم عبد الرحيم محمد سعيد، الدفاع بالنظر. احيانا نحن بنقول له اللمبي. احنا طبعا بنحب الهزار برضه في السودان لانه نحن كرماء. برضه عليك الله يا ميسي عشان رصيدة ما يكمل يا ميسي، ده برضه تجيب حياة لأمين حسن عمر يعني كتب حقت night course للمدرسة حقاته دي. والله كلهم مشغولين، انا كلهم ما شاء الله في التجارة شغالين. طبعا يا ميسي we are Muslim, this is in the Islam, we تجارة صلى الله عليه وسلم، الرسول صلى الله عليه وسلم prophet is also in تجارة. All of us we are تجارة. Yes, that is why أولادي كلهم شغالين في التجارة business. Yes. Please. أنا عايزاك برضه لحاتم مدير التلفزيون. He is now out of prison. برضه he need money. Yes. Money is good. Yes. يا حليلك يا ميسي، لكن والله يا ميسي مشكور. بعدين بيجوا ناس مامون حميد وعبد الرحيم ده كلهم يعني، حتى كان قلت لك بس بصين للخدر يجيبونا. اسلم عليه روماريو عليك الله.